ومرحبا بكم أصدقائي المستمعين في حلقة جديدة في كلمتين. معاكم آلاء صادق من AS Home. طيب، كنت لاحظت في الفترة الأخيرة دايما إن في نهاية كل عام الكل دايما بيفكر في اللي فات من السنة اللي فاتت. كانت إيه أخطائه، كانت إيه حسناته اللي نفسه يبقى عليه في السنة الجديدة. ويمكن في الفترة دي بالذات بيبدأ في تأنيب ضميره على اللي عمله في الأيام اللي فاتت. قصرت مثلا في شيء معين، في حاجة معينة، والتأنيب ده بيوصل بيه لدرجة انه ممكن ينسى بيها ايجابيات العام كله. اي حاجة كويسة هينسى انه عملها بسبب كثرة التأنيب يعني. لكن النهاردة وبهدوء شديد، افضل النصائح لنهاية سعيدة لأي عام وافضل بداية للعام الجديد هو ده اللي هنتكلم عنه في حلقة النهاردة. أرجو كمان إنكم تشاركوني بآرائكم في أهم النقاط اللي تحبوا فيها تنهوا كل سنة وتبدأوا سنة جديدة بيكون فيها موضوع فيه نقاء أكتر في التفكير يعني. طيب، أول حاجة محتاج إنك تنظر أولا في نهاية كل عام على أول حاجة أسوأ ما فعلت بس في نقاط، ثم تيجي بعد كده لأفضل ما فعلت في العام ده. والأفضل كمان ليك إنك تكتب اللي بتفكر فيه، ولو كان عندك أجندة للعام بتكتب فيها يومياتك ده هيكون أمر أسهل، لأن كل اللي عليكي تعمليه إنك تجيبي ورقة وقلم وتبدأي في تدوين السلبيات والإيجابيات، بس تكون كل مجموعة لوحدها، وبعد كده تبدأ تكتب رأيك زي ما قلت في نقاط، يعني تكون حاجة مختصرة جدا. زي مثلا انك اكتب عن تقصيري في استكمال كورس الانجليزي كان بسبب مواعيده. كان مواعيده 4 أيام في الاسبوع، وكان في مواعيد الصبح بدري، وده اللي تسبب في تعارضه مع باقي مواعيد اليوم مثلا. فلما اكتب ان المفروض اغير المواعيد دي واستبدلها بمواعيد تتماشى اكتر معايا مع يومي. طيب، دي عن السلبيات، ان انا اطلع السلبيات واطلع تصحيحها كان كذا وخلاص. نيجي بقى في الإيجابيات. فمثلا أكتب إني كنت ملتزمة جدا في مواعيد الجيم، دي كانت حاجة كويسة قوي. هنا بقى لازم تثني على نفسك وتشجع نفسك قوي وتمدح في نفسك جامد، لأن ده هيدفعك للاستمرار. دي الطريقة اللي لازم تكلم بيها عقلك الباطن بالإشارات دي. بس أهم حاجة إنك تحذر وتكون شديد الحذر إنك تؤنب ذاتك على أخطائك، فالأخطاء تحدث دائما، ومن لا يخطئ لا يحيا. تعلم من أخطائك وكفى. النصيحة اللي جاية إنك ما تنويش أبدا في العام الجديد تصحيح أو تصليح العام الماضي. العام الماضي خلص، ما نفكرش فيه تاني، لأنك كمان لو عملت كده هتعمل حاجة أغرب بكتير مما تعتقد في الحقيقة، لأنك بالطريقة دي هتعيد السنة اللي فاتت. باختصار، هتعيشي في الماضي مرة تانية، وده اللي هيسبب توقف إنتاجك. عقلك هيقف عن الإبداع، عن التفكير، هتقتلي الحماس الطبيعي والشغف للحياة، هتعمل الولا حاجة ده بجد. فبلاش تغذي عقلك الباطن بحياة عشتها قبل كده. لو حبيت تصحيح الماضي فكل اللي عليك تعمله بإنك ما تكررش أخطاء الماضي، وإنك تعيش حياة جديدة بشغف جديد. هنا عقلك هيبدأ مرة تانية وبنشاط في التفكير والإبداع وارتكاب أخطاء جديدة. طبعا ارتكاب أخطاء جديدة، لأن الأخطاء هي الدليل إننا عايشين حياة بتتغير كل يوم. فلو ما بتعملش أخطاء فده دليل إما إنك مش موجود أو إنك بتعيش حياة عشتها قبل كده، فعشان كده ما بتغلطش، فنبتكر أخطاء جديدة بقى. يلا ماشي. النصيحة اللي بعد كده، وهي دي أشهر نصائح بداية الأعوام الجديدة، وهي أن تتحمل مسؤولية نفسك. عليك أن تكون جدير بتحمل المسؤولية، دي أهم حاجة. اعتمد على نفسك جدا. على فكرة كمان لازم يكون عندك ثقة وإيمان إن مش هينفعك إلا نفسك، محدش هيهتم بيكي إلا نفسك، فلازم تثقي في نفسك أولا وتتحملي المسؤولية. أما عن أهم نصيحة قبل بداية عام جديد، احذر القرارات المفاجئة السريعة. لما تيجي تتخذ أي قرار محتاج الأول إنك تتمهل قبل تنفيذه، لأن قرارات العام الجديد دايما بتؤخذ في حماسة. أنا هروح الجيم بداية من السنة الجديدة 8 أيام في الأسبوع. أنا ناوية أتعلم في السنة الجديدة 4 لغات. نعم، ضع مهام ليها قيمة، لكن فكر فيها أولا، يعني فكر في تنفيذها. لازم الأول تعرف نفسك ودراسة وقتك وإيه اللي يسمح بيه وما لا يسمح بيه. محتاج كمان تعرف قدراتك،
يعني مثلا تتحمل تروح الجيم قد ايه. وهنا على ذكر المثال ده بالذات لان ده اكتر وقت بتكون فيه كل صالات الجيم زحمة جدا اول شهرين في السنة. بعد كده تبدأ تقل بشكل تدريجي لحد ما تقل خالص لحد بداية السنة الجديدة. فلو كنت مبتعد تماما عن ممارسة الرياضة بعيد، يعني مثلا بعيد ما يقارب 3 شهور لسنة كاملة، فبلاش تحط جدول انك تروح 4 ايام في الاسبوع. بالعكس، انت كل اللي محتاجه انك تروح الاول مرتين في الاسبوع. وفي الاول كمان ما تخليش حماسك يدفعك لممارسة عدة العاب في نفس اليوم. ما تسمعش كلام اي حد، لان الحكاية دي بالذات هتؤدي لارهاقك بشدة، مش هتقوى على الذهاب في اليوم اللي بعده، واللي هيضطرك للتأجيل ثم التأجيل ثم الانقطاع ثم نشوفك السنة الجاية ان شاء الله. فليه يعني عليك البدء بهدوء وبشكل تدريجي، ده لو عايز تستمر في شيء، في حاجة جديدة. واهم حاجة انك تحط هدف. بلاش يا جماعة اهداف اللي هو انا هخس السنة دي، انا وزني 90 فانا قررت انزل ل60. لا مش كده يعني. خلينا ماشيين في المعقول، هنتبسط اكتر وهنحقق اهداف اكتر. وده كمان زي محتاجة تعرفي انك بتقدري تقري كتاب في وقت قد ايه. ده اللي هيساعدك على وضع التحديات اللي هي هقرا السنة دي كتاب مجموعة معينة مثلا من الكتب. بلاش نكتب تحديات بأرقام كبيرة واحنا بناخد في الكتاب الواحد اكتر من اسبوع. يعني المفروض انا هحط عدد قليل جدا في السنة دي بحيث ده مستواي مش وحش، بس الوحش ان انا محققش. اهم حاجة ان انا احقق هدفي. وبنفس الطريقة دي بقى في كل البدايات الجديدة المرتبطة بالحماس، المرتبطة ببدايات جديدة عامة، محتاجة تبدأي الاول بشكل تدريجي، وده اللي هيدفعك للاستمرار. فالعام الماضي ما هو إلا بضعة أيام مرت سريعا، والعام الجديد سيمر كذلك سريعا. عليك استغلاله، عليك جعله يشهد لك في كل يوم. لا تندفع مع سرعة الأيام، بل اجعلها تتمهل من أجلك. لا تضعوا مهاما تثقل كاهلكم، ضعوا مهاما تحملكم على أعناقها إلى الأعلى. حلقة النهاردة على فكرة مستوحاة من خطأ حصل في حياتي. فأنا حطيت لنفسي مهام سببت في تأخيري 9 شهور كاملة، فمحاولة مني لتصحيح شهرين ضيعت 9 شهور. الحلقة اللي فاتت اللي قبل دي على طول أنا خدت بعدها قرار بالترجمة، فتوقفت سعيا لترجمة الحلقات 8 اللي قبلها. ضيعت 9 شهور عشان 8 حلقات. هل ده كان صح؟ لا تصحح الماضي، فقط لا تكرر أخطائه، وابدأ دون النظر إلى الوراء، وتعلموا من أخطاء الغير. أتمنى حلقة النهاردة يكون بها ما يستحق. أشوفكم الحلقة الجاية إن شاء الله مع حلقة جديدة وفكرة جديدة في كلمتين. مع السلامة.